السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد إن شاء الله. اليوم إن شاء الله غادي نعملو تتمة للفيديو السابق. اليوم إن شاء الله غادي نخدمو أكتيفاسيون دي سورتي ديال لاكارت تي تي أونلاين. نشوفو الطريقة كيفاش كنأكتيفيو لي سورتي، كيفاش كنبرونشيو مع لاكارت ديفلوبمون أو ريلي. شنو هو هاد لاكارت تي تي أونلاين؟ مغيرة على لي سورتي بروغرامابل ديال لا سونترال إكليبس 8، حيت لا سورتي كاينه 5 فولت ماشي 12 فولت، ولهذا غيكون واحد التغيير بسيط على لاكارت. نشوفوها بالديتاي ان شاء الله. ندوزو نشوفو الطريقه كيفاش ناكتيفيو داكشي. نبدا نمشيو للسونتر سيرفر اجاكس. ديجا حليتو هنايا، ها هو حليتو هنايا. كما كتلاحظوا هنا عندي هاد السونتر اللي عندي نفاتو لي سميتها تيستاتو ديالو. نعملو كونيكت، نكونيكطاو في لاكارت لان. طبعا غيطلب لي المود باس اللي هو 1 2 3 4 او يوزر كود. هاد اليوزر كود هو لو كود ليوتيليزاتور اللي عطينا السيد اللي هو 0000. هذا هو الكود ليوتيليزاتور، هذا نورمالمون كيتشونجا. كونيكت. اون فوا كنعملو كونيكت كندخلو لاكارت لان، كندخلو لا سونترال كاع بلي زون كما كتشوفو هادا لي زون هادشي كامل. كومونيكاسيون، ندخلو كومونيكاسيون موديل، شوفو شنو فيها. إلا لاحظتو فيها ستاد لي سورتي انبوت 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 انبوت، هادو خصنا نردوهم اوتبوت. إديت بارامتر، كنسيليكسيونيو إديت بارامتر، كندخلو لاكارت تي أونلاين. اون فوا دخلنا نجيو هنا انبوت اوتبوت اونطري سورتي. إلا لاحظتو هما انابل انبوت اوتبوت، هادو ماشي انابل، هما كاملين ديزابل. غنكوشيهم كاملين بيهم لي سورتي لي غنحتاجو، نحتاج جوج ثلاثة ربعة ولا هذا. ابلود تيليشارجيو هاد. طبعا غيطلبنا الكود هنايا، الكود ليوتيليزاتور ديال لا سونترال اللي هو 0000، مازال 000. اوكي، هاهما تاكتيفاو ديك لي سورتي. نعاودو نشوفوهم هنايا. الا ما طلعوش هادوك لي زون نعاودو نتاكدو منهم. هنايا نجيو لا سونترال إكليبس 8، نتاكدو من هاد تي تي أونلاين. هنايا نجيو انبوت اوتبوت، كتجبرهم هنا مسيليكسيونيين، ولكن الا جيتي انبوت اوتبوت غتجبرها في انبوت. حنا قلنا خصها تكون في الاوتبوت. كسا نكوشيهم وحده بوحده. نمشيو للسورتي الثانيه، نعاود نعملو الاوتبوت، الثالثه وكذلك. ندوز عليهم كاملين بيهم. انبوت كتدخل والاوتبوت كتكون خارجه كتخرج. من بعد ما سيليكسيونيهم كاملين بيهم نعملو ابلود. طبعا غيطلبنا كود يوزر. باش نتاكدو من هادشي اللي عملنا كنمشيو هنايا لهاد الكومونيكاسيون موديل، كنجبرو ديك السته ديال لي سورتي. ها هما هنا. الا بغينا نسيليكسيونيو الاسم مثلا ايدونتيفيهم ولا هذا، وهنا نقدرو ناكتيفيوها من هنايا مثلا ا ديستونس. نفس لابليكاسيون. نفتحو لابليكاسيون. لاكارت لان هي عملت انيسياليزاسيون. نفتحو لابليكاسيون دابا. نمشيو لي سورتي. إلا لاحظتو تزادو لي سورتي.
التوتال غيكون عندنا 10 كما كتشوفوا هنايا. سورتي سونطرال هادو 10 و 9 و 8 و 7 هادو هي سورتي ديال لا سونطرال، و اخرين ديال الموديل في 6 صافي. ونأكتيفيو ونديزاكتيفيو، اكتيفي ديزاكتيفي. كيتسمى انت واحد، انت جوج، 3 4 5 6 وكوما واحد اسي تما نبدي مع ولا كتخرج 5 فولت، كتخرج بليس في الشورتينيه كتخرج 5 فولت. اذا استعملنا هاد لي كارت بحال هادو اللي عندهم هاد الفوتوكوبلور، اللي عندهم هاد الفوتوكوبلور سي با لا بين باش نزيدو ديك لا ريزيستونس اللي زيدنا الخطره اللي فاتت. يسوفي دو برونشي هاد السورتي هادي ديريكتومون مع هاد لي زونطري هادو بحال اللي غنعملو في هاد ليكزومبل هذا. الا جينا لهاد لا كارت دو ديفلوبمون اللي بحال هاد الشكل هيدا، هادي نورمالمون ني با ادابتابل 100% مع هاد لا كارت هادي. ديجا هادو كيخدمو ب 12 فولت، كاين دي كارت اللي كيخدمو عندهم الريليس كيخدمو غير ب 5 فولت. اذا اول حاجه اللي خصني ندير هو هاد الستراب اللي كاين هنايا، هاد الستراب هذا خصني نحيدو باش نعزل في سي سي. هاد الفي سي سي اللي هنايا نعزل في سي سي على على هاد الفي سي سي هادي. نورمالمون هادي هنايا في سي سي اللي كتاليمونتي هاد لي رولي، وهادي باش كتاليمونتي هاد لي داس وهادي. هادو كخصنا هنايا دابا غنعملوها 5 غير 5 فولت، غادي نجيبوها من لا سونطرال، ومن هاد لابارتي هادي هنا خصنا نعطيوها 12 فولت. اذا غنعطي 12 فولت، 12 فولت ديالي هادي غادي نعطيها هنا، وهادي 5 فولت هادي غاليمونتي هاد لاكارت هادي من واحد لا سورتي. باغ اكزومبل غناخد لا سورتي نيميرو 8، لا سورتي نيميرو 8 هادي باش نعطي في سي سي لاكارت. اذا غنضحي بواحد لا سورتي غنضحي بها هاد الشكل هيدا، والموان اللي هو هذا الجي ان دي. هاد الجي ان دي هادي هاد الخضر هذا غادي نعطيه الكوما هنايا. انا اليمونتيت هادو ب 5 فولت، يعني هاد البورني هذا كامل غيكون فيه 5 فولت مجا من لا سونطرال من لا كارت. وهنا طبعا كاين الجي والموان غنعطيوه في هاد الكوما في هاد البيض هذا وغادي نشركوه مع الجي ان دي. غنشركوه مع الجي ان دي. هنا خصنا جوج ديال الجي ان دي، جوج لي ماس. غادي نعملو هاد السلك هيدا باش ندخلو معاه لاماس ديال 12 فولت. نشركوهم بهاد الطريقه هادي. ها هي الجي ان دي. دابا لي ماس غيكونوا مشروكين، ها هي كما كتشوفوا هيدا. انا خرجت منها جوج، واحده غادي ندير لاماس ديال 12 فولت، واحده غندير لاماس ديال لاكارت. انا ركبت لي ماس هنايا، هادي لاماس مشروكه، لاماس ديال 12 فولت ولاماس ديال لاكارت لان. وهادي البي سي سي اللي جبتها من السورتي لواحد لا زون، هي هاد عملت لا زون هنايا 8. اذا عملت لي زاليمونطاسيون. دابا نعمل بارتي دو كوموند. هنايا دخلت 4 لي كوموند، هما مركبين ب4 بيهم. نعطيو لاليمونطاسيون 12 فولت. نجيبو هاد لا باتري. نجيو لابليكاسيون. سورتي اكتيفي الاولانيه، اكتيفي الثانيه.
نكتيفيو الثالثة كما كتلاحظوا هما تاكتيفاو ب4 بهم مزيان. بالنسبة لهاد لا سورتي نيميرو 6 اللي خدينا منها لاليمونطاسيون، إلا اكتيفيناها هنايا، طبعا غادي نقطعو لاليمونطاسيون كلشي غيطفى. مثلا لا زون 6 كما كتشوفو هيدا حنا اكتيفيناها طفى كلشي، اكتيفيو غيتاكتيفيو كاملين.